السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو تاع نهار اليوم راح نجربوا فيه وصفة جديدة. انا صراحة عن نفسي يعني ما جربتهاش من قبل، اول مرة راح نجربها وجربتها وعجبتني قلت نشاركها معكم. الوصفة هذه وصفة الشطيطحة باللحم اللي هي مرقة باللحم عادي. الوصفة هذه واش راح نحتاجو فيها؟ راح نحتاجو فيها شوية تاع زيت، شوية فلفل قوجة، اللي ما يحبش الحار ما يديرش الحار. انا هنا درت شوية فلفل حار ما هرستوش هكا باش ما يجيش حار بزاف. لحت فيها طماطم وبصل مرحيين وشوية تاع الثوم. كنت على جهة راني موجده الماء تاعي يغلي باش نمرق بيه. درت لهنا التوابل تاعي، توابل مشكلة ولا راس الحانوت ولا كل واحد واش يسميها، ولا 7 بهارات كيف يسموها عند اخواتنا السوريين 7 بهارات. ونحتاج مغرف تاع طماطم مصبره. لهنا الطماطم انا ما كثرتش parce que الطماطم اللي عندي نوعية مليحة، درت غير نص مغرف تاع طماطم ودرت شوية تاع الفلفل الاكحل وخلطت المكونات تاعي مليح وحطيتهم على النار يتقلاو. بعد ما يتقلاو وياخذوا هذا اللون نلوح عليهم اللحم نتاعي ونضيف عليه ثاني الحمص. الحمص اذا كان مش طايب لوحيه، واذا كان طايب خليه في اخر الوصفة. ولوحي الملح، انا الملح نسيتو ضفته على تالي. لهنا ثاني تحب تضيفي البطاطا ولا ما تضيفيش. انا خويا لهنا في اخر لحظة قال لي ديري لي فيها البطاطا، وكانت هذه هي النتيجة تاعها. سهلة مهله، وصفه يعني سهلة التحضير. نتمنى تنال اعجابكم، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عندكم وتضغطوا على زر الاعجاب.